صباح الخير يا حلوة، صباح الخير يا قديسة الحلوة. مضى عامان يا أمي على الولد الذي أضحر برحلته الخرافية، وخبأ في حقائبه صباح بلاده الأخضر وأنجمه وأنهرها وكل شقيقها الأحمر، وخبأ في ملابسه طرابينا من النعناع والزعتر وليلكة دمشقية. أنا وحدي دخان سجائري يضجر، ومني مقعدي يضجر، وأحزاني عصافير تفتش بعد عن بيتي. عرفت نساء أوروبا، عرفت عواطف الإسمنت والخشب، عرفت حضارة التعب، طفت الهند، طفت السند، طفت العالم الأصفر، ولم أعثر على امرأة تمشط شعري الأشقر وتحمل في حقيبتها إلي عرائس السكر، وتكسوني إذا أعرض وتنشلني إذا أعثر. يا أمي، أنا الولد الذي أبحر، ولا زالت بخاطره تعيش عروسة السكر. فكيف يا أمي غدوت أبا ولم أكبر. سلامات سلامات إلى بيت سقانا الحب والرحمة، إلى أزهارك البيضاء فرحة ساحة النجمة، إلى تخت، إلى كتب، إلى أطفال حارتنا وحيطان ملأناها بفوضى من كتابتنا، إلى قطط كسولات تنام على مشارقنا، وليلكة معرشة على شباك جارتنا. مضى عامان يا أمي، ووجه دمشق عصفور يخربش في جوانحنا، يعض على ستائرنا وينقرنا برفق من أصابعنا. مضى عامان يا أمي، وليل دمشق، كل دمشق، دور دمشق تسكن في خواطرنا، مآذنها تضيء على مراكبنا، كأن مآذن الأموي قد زرعت بداخلنا، كأن مشاتل التفاح تعبق في ضمائرنا، كأن الضوء والأحجار جاءت كلها معا. أتى أيلول أماه، وجاء الحزن يحمل لي هداياه، ويترك عند نافذتي مدامعه وشكواه. أتى أيلول، أين دمشق؟ أين أبي وعيناه؟ وأين حرير نظرته؟ وأين عبير قهوته؟ سقى الرحمن مثواه. وأين رحاب منزلنا الكبير؟ وأين نعماه؟ وأين مدارج الشمشير تضحك في زواياه؟ وأين طفولتي فيه أجرجر ذيل قطتي وآكل من عريشته وأقطف من بنفشاه؟ دمشق، دمشق يا شعر على حدقات أعيننا كتبناه، ويا طفلا جميلا من ضفائره صلبناه، جثونا عند ركبته وذبنا في محبته، إلى أن في محبتنا قتلناه.